بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان في حلقة جديدة من حلقات برنامج فاسألوا أهل الذكر. باسمكم وباسم البرنامج دعوني أرحب بضيف الدائم سعادة الدكتور حسن سلمان. أهلا وسهلا سعادتك. مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا بكم المشاهدين. حياك الله. متابعينا الأفاضل، نذكر أننا في صدد استقبال أسئلتكم واستفساراتكم وفتاويكم عبر الأرقام الظاهرة أمامكم في الشاشة أو عبر صفحتنا على الفيسبوك على شبكة سلام الإعلامية. طيب، بعد يد شيخنا يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو لقاء الله واليوم الآخر وذكر الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. الرسول صلى الله عليه وسلم بين وأدب وعلم صحابته وأرشدهم إلى كثير من التعليم الدينية والتعليم الأخروية. هذه الآداب التي ابتعدنا نحن عنها في هذا الجيل نظرا لانشغالنا بما هو أدنى من ذلك، مثل أخبار المشاهير والموضة وكثير من الأمور التي لا تليق بنا استبدالها. فدعنا نقول آداب إسلامية منسية هو عنوان الحلقة لهذا اليوم. في كثير من الأشياء، كثير من المصطلحات الدينية، واجبات وفرائض وسنن وما إلى ذلك. ما هو تعريف مصطلح آداب في الشرع شيخنا؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فكما ذكرت في المقدمة قول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو رمزية الكمال والجمال ورمزية الخير والقدوة الحسنة والأسوة الحسنة، وهو المفتاح الذي يدخل به الإنسان إلى جنة الله تبارك وتعالى، وطريقه هو الطريق المؤدي إلى الله وهو طريق الخلاص. فمن جاء متبعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد نجا، ومن خالف دربه وطريقه وسلك السبل الأخرى، كما قال الله تبارك وتعالى: ويتبع غير سبيل المؤمنين، ومن يشاقق الرسول بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيره. وقد تكاثرت النصوص الواردة حول أهمية وجوب اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، وجوب طاعته والاقتداء به والاتساء به، فهي كثيرة متضافرة، وهو مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبالتالي من اقتدى برسول الله صلى الله عليه وسلم فاز في دنياه وآخرته. فاز في دنياه بحيث يكون شخصية كمالية في الدنيا، في كل حياته يكون، في تصوراته، في عقائده، في أخلاقه، في قيمه، في آدابه، يكون شخصا كاملا بقدر اتباعه للنبي صلى الله عليه وسلم. ويكون كذلك النجاة في الآخرة بحسب اتباعه للنبي صلى الله عليه وسلم. موضوع الآداب هو أحد فروع الشريعة الإسلامية، والشريعة لو أردنا أن نقول أقسامها ممكن إجمالا نقسمها إلى 4 أقسام. القسم الأول هو العقائد والتصورات، اللي هو قسم الإيمانيات وقسم السرديات الكونية، قضايا الكون والتصورات المتعلقة بالجانب الكوني. الجانب الثاني هو موضوع الشريعة اللي هو متعلق بالشعائر والأحكام. الجانب الثالث هو المنهاج، كل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. والجانب الرابع هو الآداب والأخلاق. فهذا القسم تحديدا، قسم الآداب والأخلاق، هو الذي نتكلم عنه إن شاء الله في هذه الحلقة اليوم. ماذا نعني بالآداب؟ ماذا نعني بالأخلاق؟ هي عبارة عن جملة أو مجموعة من الأقوال والأفعال السلوكية
الحميدة التي نصت عليها الشرائع ونصت عليها كذلك الفطر، أو دلت عليها الفطر السليمة، دلت عليها الفطر السليمة. ويدخل في ذلك كل الأخلاق، يدخل فيها قضايا الصدق، ويدخل فيها قضايا الأمانة وحسن الخلق وطيب المعشر وحسن الجوار وإلى غير ذلك من الأخلاق التي تندرج على كل تحت هذا الباب. إذا هل نستطيع القول أنها يا أنها تكون نصت عليها الشريعة الإسلامية أو جاءت بها الفطرة، أو قد تكون مشتركة فيهما؟ هي أحيانا غالبا حتى ما نسميه نحن بالفطرة تجد أنه معزز بالشريعة، والفطرة نفسها يعني الفطرة والشريعة يعززان بعضهما البعض. فتجد أن الله تبارك وتعالى فطر هذا الإنسان على الخير، فطره أنه متقبل للخير، ثم تأتي الشريعة بعد ذلك لتعزز هذا الخير في هذا الإنسان. فنحن بطبيعة الحال على خلاف ما عليه اليهودية والنصرانية من فكرة القول القائل بأن الإنسان مجبول على الشر، فالإسلام لا يقول بذلك، ولا يقول مفهوم الخطيئة الأولى، ولا يقول بأصل الإنسان الشر، وبالتالي بطبيعة الحال أصل الدول الشر كما هي الآن نظريات الفلسفية الواقعية تحديدا. فينظرون إلى أن هذا الإنسان الأصل فيه الشر، وبالتالي الأصل في تصرفاته العامة وفي تصرفاته عندما يتحول إلى دولة الأصل الشر. فبنيت للأسف الشديد على هذه النظرية التي نراها نحن بسيطة، بنيت عليها اليوم الفلسفة في العلاقات الدولية وفي العلوم السياسية، كيف أن الإنسان إذا صنفناه خيرا أو صنفناه شريرا تبنى على هذه رؤية فلسفية وتبنى على هذه رؤية فلسفية. فيمكن أن نقول بأن الإنسان الله تبارك وتعالى فطر هذا الإنسان على أمور جبلية فطرية، ففطر مثلا في دواخلنا بأن الصدق محمود وأن الكذب مذموم، ثم تأتي بعد ذلك الشريعة لتقول لنا بأن الصدق واجب وأن الكذب محرم. نعم. فهنا تتعاضد الفطرة مع الشريعة، هكذا يعني تتعاضد الفطرة مع الشريعة. فعموما كل ما هو ما دلت الشريعة ودل العرف الطيب ودلت الفطرة السليمة على أن الناس يتفقون بأن هذا خير فهو الذي نسميه نحن بالآداب. طيب هنا نلاحظ في موضوع الآداب، ستلاحظ بأن هذا السلوك الذي نسميه سلوكا حميدا وطيبا وخلقا طيبا وحميدا فإنه يؤدي إلى احترام الذات واحترام الآخر واحترام المجتمع. يعني هذه ميزة الآداب، أنها تجعل الإنسان محترما في نفسه وتجعله محترم للآخرين، وتجعل كذلك المجتمع فيما بينه يتعاطى هذه القيم والآداب بشكل تؤدي إلى الاحترام المتبادل بين الجميع. طيب دعنا نأخذ على هذا أمثلة. يعني هو لابد أن الآداب هذه موجودة في حياة الإنسان أو في يومه منذ أن يستيقظ إلى أن يرجع إلى فراش يومه. من بداية اليوم كيف تتواجد الآداب في حياة الإنسان؟ كيف يتعامل معها؟ طبعا موضوع الآداب الجزئية بالذات، ما الذي يلزم المسلم من لحظة استيقاظه إلى لحظة موته، الإمام ابن القيم عليه رحمة الله يقول الآداب هي الدين كله. الآداب هو الدين كله. بهذا المعنى طبعا المسلم من لحظة استيقاظه إلى لحظة نومه مشتمل على جملة من الأحكام، جملة من الأحكام الشعائرية وجملة من الأحكام التعبدية وجملة من الأحكام المعاملاتية وهكذا. فالإنسان إما أنه والله يؤدي حقا لله تعالى، وإما أنه يؤدي حقا لنفسه، وإما أن يؤدي حقا لأسرته وأولاده، وإما أنه يؤدي حقا لمجتمعه. فهو في خلال يومه لا يمكن أن يخرج في تصرفاته عن أحكام الله وعن الآداب المشروعة على كل. فمثلا مجرد أن يستيقظ الإنسان نام، وبطبيعة الحال دعنا نقول بأنه نام على آداب النوم نفسه، مثلا أنه نام على أدب من الآداب. أول ما يستيقظ الإنسان فإن الشريعة تعلمنا أن يستحضر هذا الإنسان بأن روحه كانت مقبوضة عند الله تبارك وتعالى، وقد أرسل الله إليه روحه ورد روحه إلى جسده. فأول شيء يستحضره الإنسان هو حمد الله، يقول الحمد لله الذي أحياني بعدما أماتني وإليه النشور. هذا المعنى عظيم جدا في حياة الإنسان، وهو كأنما يبدأ يومه بذكر الله، يبدأ يومه من لحظة استيقاظه أنه استشعر بأنه بدأ وتحرك ودبت فيه الحياة، بدل أن كان عبارة عن شيء هامد كالجثة فقط، نعم في النفس والقلب شغال، لكن عمليا هو حالته كأنما شخص ميت، لأن الذاكرة غائبة أو الوعي غائب. وغياب الوعي هو الذي تسميه الشريعة بالوفاة. الله يتوفى الأنفس
حين موتها والتي لم تمت في منامها. فالوفاة في الشريعة تطلق على الموت الحقيقي وتطلق على النوم، لأنه كلا الأمرين فيه غيبة الوعي. فالإنسان هنا أول ما يستيقظ فإنه يبدأ بالحمد والثناء على الله سبحانه وتعالى، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ثم يبدأ بعد ذلك في جملة من الإجراءات، والغالب فيها بالنسبة للمسلم هو أن يبتدئ بفريضة الفجر وسنتها أو اللي تسمى بالرغيبة، ثم يجلس بعد ذلك الإنسان ويقرأ شيء من كتاب الله تبارك وتعالى، ثم يحاول أن يعمل الأذكار، وكل ذلك يمكن أن يكون ما قبل طلوع الفجر. فهذه الفترة، لاحظ فترة ما قبل طلوع الشمس هي فترة أذكار أيا كان هذا الذكر، لأن الصلاة نفسها طبعا وأقم الصلاة لذكري، فحياته من لحظة الاستيقاظ إلى لحظة طلوع الشمس هو في ذكر الله. جميل. فهو يذكر الله ابتداء بالحمد، ثم يذكر الله بالدخول في الصلاة، ثم يذكر الله ما بعد الصلوات اللي هي الأذكار المعروفة، ثم يذكر الله بتلاوة القرآن الكريم إنه لذكر لك، ثم يذكر الله بالأذكار المعهودة اللي هو ما قبل طلوع الفجر، اللي هو يحمد الله سبحانه وتعالى على جملة من القضايا، ومنها اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك إلى آخر ما هنالك من أذكار. فلاحظ الآن هذه الفترة يبتدئها الإنسان كأنما يستقوي على سائر يومه بالله تبارك وتعالى، إياك نعبد وإياك أستعين. يعني هو الآن حاول أن يشحن نفسه في صلاة الفجر ليبدأ يومه بذكر الله، يبدأ يومه مستعينا بالله، يبدأ يومه وهو ليس غافلا، يبدأ يومه ولم يبدأ إلى الآن أي عمل آخر، بدأ بأذكار الله بذكر الله تبارك وتعالى بمختلف ما ذكرنا. جميل. طيب هذه قد تكون أيضا من الآداب المنسية والغافل عنها كثير من الناس، قضية الاستيقاظ لصلاة الفجر وذكر الأذكار وما إلى ذلك. نذهب إلى نقطة أخرى شيخنا، قضاء الحاجة عزكم الله جميعا، وبالأخص في المجتمعات الغربية نرى العجب العجاب من حمامات مفتوحة مثلا، وعدم استخدام الماء مع كثرة وجوده. ما الآداب الإسلامية أو ما التعاليم الراشدة في قضاء الحاجة شيخنا؟ طبعا موضوع قضاء الحوائج يعني لعل بعض اليهود التفتوا إلى هذا الأمر، كيف أن الشريعة نظمت حياة المسلمين من أصغر شيء إلى أعلى. ولعل واحد منهم في عهد الصحابة رضوان الله عليهم وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم قال لأحد الصحابة رضوان الله عليهم، قال إن رسولكم ما ترك شيئا إلا وعلمكم إياه، علمكم كل شيء حتى الخراءة، علمكم كل شيء حتى الخراءة. وكان الصحابة رضوان الله عليهم يقولون ما ترك لنا النبي صلى الله عليه وسلم من شيء حتى الطير الذي يطير في الهواء أعلمنا عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فصحيح أن موضوع الشريعة، وهنا يأتي طبعا المسألة المهمة جدا، يعني إذا كان الشريعة نظمت الحالة الخاصة اللي حتى يستحي كثير من الناس في الحديث عنها كما تفضلت، يعني يستحي من أن يتكلم فيها، قضية الاستنجاء، قضية النظافة، قضية كيف يجلس في الحمام، كيف يستتر في الحمام، كيف يكون الجلوس في المناطق المفتوحة، كيف يكون الجلوس في المناطق المغلقة، كل ذلك نظمته بطبيعة الحال الشريعة. فهنا يأتي السؤال، إذا كان الشريعة نظمت هذا المستوى البسيط اللي هو قد لا يحتل مساحة كبيرة في حياة الإنسان، كيف بها في شؤون الإنسان العامة من اقتصاد، من سياسة، من علاقات دولية، من هذه القضايا الكبرى لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يتركها الشارع للناس يفعلون فيها ما شاءوا. فإذا كان نظم القليل البسيط، الأشياء اللي ممكن الإنسان بفطرته يقوم بها، فإن من باب أولى أن تنظم الشريعة القضايا الكبرى. على كل، فيما يتعلق بموضوع قضاء الحوائج، أهم جزئية هنا مركزية نركز فيها وهو تنظر إليه الشريعة كمقصد من المقاصد، موضوع التطهر. موضوع التطهر هنا تجد الفارق الكبير جدا بين المسلم وغير المسلم في موضوع الطهارة. المسلم من أهم المقاصد التي يسعى إليها موضوع الطهارة، سواء كانت هذا التطهر تطهرا ظاهرا في جسده وفي ملابسه وفي قضاء حاجته وفي مصلاه الذي يصلي فيه، لا بد من الطهارة. في كل هذه القضايا مطلوب أن الإنسان لا يصلي إلا على طهارة، لا يلبس إلا طاهرا، لا يصلي إلا في مكان طاهر، لا يجلس إلا في مكان، هذه كلها لها علاقة بالطهارة الظاهرة. مرتبط هذا أيضا بالطهارة الباطنية. فالشريعة ربطت بين أمرين، بين الطهارة الظاهرة والطهارة طهارة الباطن. فهذا المقصد العظيم حقيقة يمكن أهم بكثير من أهم شيء نلفت إليه في موضوع قضاء الحوائج.
فمثلا نظمت الشريعة في موضوع قضاء الحاجة. أول شيء لا بد من أن يكون المكان الذي يقضي فيه الإنسان حاجته أن يكون مكانا مستترا، فلا يجلس الإنسان في مكان مكشوف يراه الجميع، لأن رؤية الإنسان لعورة الآخر محرمة، النظر إلى عورات الناس محرم. جميل. فلا بد لأن يراعي الإنسان هذه الحرمة، إنه والله أنا لا أجلس في مكان أرى فيه عورة الآخرين أو الآخرين يرون فيه عورتي. هذه مسألة مهمة جدا اللي هي ستر العورات الواجبة. هذه لاحظ أن نحن نتكلم عن آداب ولكنها إيه؟ آداب واجبة. آداب واجب. فالاستتار الأمر الأول. الأمر الثاني أن يكون المكان الذي يجلس فيه الإنسان، خاصة إذا كان في فلاة، إذا كان في فلاة، أن يكون هذا المكان ليس مستقبلا للقبلة ولا مستدبر فيه. يعني الشخص عند جلوسه لا يستقبل القبلة في بوله ولا يعطيها أيضا إيه ظهره. يشرق يغرب الميم، لا بد أن يكون في اتجاه غير الاتجاه الذي تكون فيه القبلة. النقطة الثالثة أيضا يجلس في مكان، خاصة نتكلم في الخلاء، يعني في الدورات العادية ما في إشكال، لكن إذا جلس الإنسان في مكان عام في الخلاء لا بد أن يجلس في مكان لا يتطار فيه، لا يأتيه رذاذ بوله حتى لا يتنجس. وهنا بطبيعة الحال لا يجلس باتجاه الهواء حتى لا يعكس عليه الهواء أيضا إيه يعني من بوله فيتنجس في ملابسه. هذه من الآداب. أيضا يدخل إذا دخل إلى مكان الخلاء، يدخل هنا خاصة في الحمامات، يدخل كذلك وهو يقول اللهم أعوذ بك من الخبث والخبائث، ويحصن نفسه وهو داخل إلى بين الخلاء. ثم إذا خرج يخرج وهو أيضا يقول غفرانك، فكأنما يعني يستحضر ذكر الله عند دخوله ويستحضر أيضا ذكر الله وشكره عند خروجه من الخلاء. أيضا يراعى فيها قضية أن لا يكون الإنسان في مثل هذه المواقع متكلما. للأسف الشديد كثير من الناس طبعا تنشغل، تجدها أحيانا بالذات التلفونات الآن ابتلينا بها. فكان العلماء يقولون المشغول لا يشغل، فعندما يدخل الإنسان إلى الخلاء فهو مشغول، فعليه أن لا يشغل نفسه بأمور أخرى. كل هذه لاحظ الآن كل هذه جملة من الآداب التي. ثم نأتي إلى قضية التطهر بعد أن قضى حاجته، إما أن يكون عنده ماء فيتطهر بالماء، وإما أن لا يكون عنده الماء فيتطهر بكل ما هو مطهر من أحجار أو مناديل أو أوراق أو غير ذلك مما يصح الاستنجاء أو التطهر به. هذه كل أحكام الآن موجزة فيما يتعلق. لاحظ الآن بقضاء الحاجة فقط، هي آداب كبيرة وكثيرة وربما كثير من الناس يغفل عنها. هنا مهم جدا أيضا ننبه قضية في المراحيض على وجه التحديد. بعض الناس تجده سبحان الله يبول واقفا ويؤدي ذلك إلى اتساخ المكان، فيأتي من بعده ليجلس مثلا قد يجلس على بوله، وهنا طبعا يتضرر. فهذه كلها طبعا قضايا تدخل فيما ذكرت ربما في بعض الحلقات فيما نسميه نحن بالتحسينيات. الشريعة جاءت بالضرورات وجاءت بالحاجيات وجاءت بالجماليات والتحسينيات، وهذه كلها الآداب التي نتكلم عنها تدخل في هذا الباب، باب الجماليات، باب الذوقيات، باب التحسينيات، وهو باب عظيم جدا من أبواب الشريعة. وقد حثت الشريعة حتى يكون الإنسان في حياته كلها طاهرا، هذا اللي يهمنا، طاهرا في نفسه مطهرا للمكان الذي هو فيه. جميل. طيب يتبادر إلى الذهن سؤال شيخنا، الله سبحانه وتعالى أعلى وأكبر وأعظم من أن يذكر اسمه في خلاء، ما المقصد في هذا؟ هو شوف يعني الله سبحانه وتعالى أمرنا أن نذكره قبل الجلوس، قبل أن يجلس الإنسان وهو داخل على المكان. هنا طبعا يريد الشريعة أن تعلمنا بأن هذه المواقع قد تكون والعياذ بالله مقصودة لمخلوقات الله الأخرى التي نحن لا نراها. قد تكون مسكنا للشياطين، مسكنا للجن، غير ذلك. فأنت داخل على هذا الموطن وستحبس ربما نفسك عن ذكر الله تبارك وتعالى، لكن قبل أن تدخل تبدأ بأن تحصن نفسك وتحميها من كل ما هو في هذا المكان من شياطين الإنس وشياطين الجن. فأنت عندما تدخل هنا تبدأ في اللهم أعوذ بك من الخبث والخبائث، فتحصن نفسك، ثم بعد ذلك تتوقف عن ذكر الله أثناء قضاء الحاجة. لا ذكر أثناء قضاء الحاجة، لكن الذكر قبلها وبعدها، أي من باب التحصين. نعم باب التحصين. جميل. طيب إذا أردنا أن نهتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم في طريقة الوضوء، ما الآداب التي يجب علينا اتباعها؟ موضوع الوضوء طبعا هو والطهارة بشكل عام هي من شروط الصلاة. والشرط هو ما كان
قبل الفريضة، لأنه ما كان جزءا منها يسمى أركان. فالطهارات بشكل عام هي من الشروط. نعم. استقبال القبلة من الشروط، دخول الوقت من الشروط، ستر العورات من الشروط. فأنت لا تدخل في الصلاة إلا وقد تطهرت، إلا وقد لبست وسترت العورة، إلا وقد دخل الوقت لتبدأ بعد ذلك في الدخول في الصلاة. ولا تستطيع أيضا أن تدخل في جوهر الصلاة إلا وقد استقبلت القبلة. إذن هذه هي الشروط، شروط الصلاة. موضوع الوضوء يدخل معنا في موضوع الشروط، وهو الطهارات. أن الإنسان أمره الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا. تبدأ بمعرفة، يعني أهم أدب من الآداب التي يتعلمها المسلم في موضوع الطهارات، يتعلم ماهية الطهارة نفسها، سواء كانت تيمما أو كانت وضوءا أو كانت غسلا. لابد أن يتعلمها، يعني لابد أن يعرف كيف يتيمم، كيف يتوضأ، كيف يغتسل. ودي قصة طويلة طبعا، أبواب كاملة ما شاء الله في أبواب الفقه. لكن خلينا في موضوع الوضوء. عندنا في موضوع الوضوء في آداب. طبعا بالنسبة للفرائض مذكورة في الآية نفسها، آية المائدة، وهو غسل الوجه وغسل اليدين ومسح الرأس وغسل الأرجل. هذه الفرائض الأساسية، وأن يكون ذلك متتاليا ومتتابعا، وألا يكون فيه، وأن يكون غسلا حقيقيا وليس يعني جريان الماء فقط. جميل. هذا على اعتبار الفور والدلك من الفرائض. هنالك آداب بطبيعة الحال الذي يريد أن يتوضأ. من أهم الآداب التي لا بد أن يراعيها الإنسان، خصوصا عندما يغرف من إناء، فقد حثته الشريعة أن لا يدخل يده مباشرة في الإناء، يغسلها خارج الإناء، ثم يمكن بعد ذلك أن يغرف من الإناء. فإذا سبق شخص مثلا، خاصة هنا لاحظها في المواقع العامة التي يكون فيها الناس يتزاحمون في مكان الوضوء، فإذا كان سبقك شخص ممن توضأ وغسل يده خارج الإناء، يمكن أن يساعدك في غسل يدك خارج الإناء ثم تدخلها بعد ذلك في الإناء. أو تكون والله أصلا غسلت يدك قبل أن تأتي الوضوء ومطمئن إلى طهارتها، يمكن أن تغرف. هذا من الآداب الأساسية. الأدب الثاني: ألا يسرف الإنسان في وضوئه. تلاحظ بعض الناس في موضوع الوضوء ما شاء الله يفتح الماسورة، وممكن إلى أن يكمل هو وضوءه يملى جركانه زي ما يقول يعني. وهذه إشكالية كبيرة جدا تدخل في قضية الإسراف. وكان بعض السلف رضوان الله عليهم يعني ربما يتوضؤون بأقل من ذلك. هذه الكوباية اللي شايفها صغيرة، كان بعض السلف رضوان الله عليهم يتوضؤوا بأشياء بسيطة جدا. فهذه من الآداب على كل آداب الوضوء. أيضا من الآداب أن يبدأه بالبسملة، وأن يختمه كذلك بالدعاء ختم الوضوء. جميل. دعنا نستكمل هذه الآداب شيخنا، ولكن بعد فاصل قصير، فابقوا معنا مشاهدين الأفاضل في كل مكان، وكونوا على القرب. يعلم كما ورد في الأثر بأن الله عز وجل يعطي هذه الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، ويعطي الآخرة لمن يحب. وقلنا أن حروف الإخفاء 15 حرفا مجموعة في قول الناظم: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم.
نعتز بهويتنا، نعتز بتقاليدنا، نعتز بديننا كمسلمين إريتريين، نعتز بوطننا وأرضنا. تأتي إحداهن من السفر، إذا لم تبكي في عندها تعتبر مصيبة من المصائب، لذلك تبكي وتهيج النساء ويبكين. حتى لو كان الجواز في جيوبهم، هو في جيبهم ولكن ليس في قلبهم. إذا ثبت أنه والله يؤذي عباد الله وبل ربما يصل بسحره إلى أن يقتل، هذا ما في خلاف أن إذا سحره الذي فعله قتل إنسان فإنه يقتل. لكنه لو قال أنه هذا للذكور من أبناء من ذريتي دون الإناث مثلا، هذا قال العلماء هذا وقف جائر ولا يجوز ويحرم هذا الوقف. الشعب الإريتري الآن كثير من الشباب يهرب من بلده. أين الاعتزاز بالوطنية الإريترية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عودا على بدء متابعينا الأفاضل في كل مكان، نرحب مجددا بضيفي سعادة الدكتور حسن سلمان. أهلا وسهلا بكم. مرحبا، أهلا وسهلا، حياكم الله. تحدثنا قبل الفاصل عن الوضوء وآداب الوضوء وكيف لنا أن نقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم وتعاليمه الرشيدة. ماذا عن الغسل شيخنا؟ أو دعنا قبل هذا نتكلم في أصل الموضوع، أصلا ما هو منتشر بين الشباب كثيرا، وهي العادة السرية. ما هي أحكامها في الشريعة وما لها وما عليها؟ طيب، بالنسبة لموضوع ما يسمى بالعادة السرية، نص كثير من أهل العلم على النهي عن هذه العادة لمخالفتها لقول الله تبارك وتعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فدلت على أن دل الشارع على أن المكان الذي يقضى فيه أو يقضي فيه الإنسان وطره ويقضي فيه شهوته هو إما زوجة وإما من ملكت اليمين، ما عدا ذلك فلا يجوز، وكأنما فيه إضاعة عموما أو عدم تحصين للفرج، والإنسان مأمور بأن يحصن فرجه. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أقض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. نعم. فدلك أيضا على البديل في حالة أن الإنسان لا يستطيع أو ليست له القدرة على الزواج، يلجأ إلى البديل اللي هو الصيام. فعموما وهنالك أضرار كثيرة جدا تكلم عنها الأطباء فيما تسببه هذه العادة، سواء في قبل الزواج أو ما بعد الزواج، فهي على كل لها أضرار، وبالتالي الابتعاد عنها وتركها. وينصح الإنسان أن يراجع على كل الأطباء، حتى لو كان هو عنده مشكلة لا بد من مراجعة الأطباء حتى يتخلص من هذه العادة السيئة. إذا ورد فيها النهي استنادا لقول الله تعالى: والذين هم لفروجهم نعم حافظون. طيب، ما آداب الغسل شيخنا من الجنابة؟ نعم، أولا أحب أن أقول بأن ذكرت أن الطهارة تكون بثلاث: إما بالتراب وهي التيمم، وإما بالوضوء وهو الذي تحدثنا عنه، والثالث أن يكون هو الغسل. والغسل هنا عندنا طبعا قد يكون مستحبا وقد يكون واجبا. الأغسال الواجبة بالنسبة لكلا الطرفين: الغسل الذي يكون من الجنابة، هذا واحد من الأغسال الواجبة. هنالك أغسال أخرى بالنسبة للمرأة، مثلا الغسل عندما تكون مثلا تكمل دورتها بعد الحيض، الغسل الذي يكون بعد النفاس بالنسبة للمرأة، هذه كلها أغسال واجبة. الغسل الذي يكون بعد دخول الإسلام
الشخص الذي فعلى كل عندنا يعني عدة أنواع فيما يتعلق بالغسل، وهو على كل في النهاية طهارة الوضوء ترفع الحدث الأصغر، وطهارة الغسل ترفع الحدث الأكبر. فالحدث الأكبر هو الجنابة، والحدث الأصغر هو الريح والغائط والبول وغير ذلك. فيما يتعلق بالغسل أو الموجبات الغسل، يعني تجد أن الإنسان لما أغتسل؟ واحد من اثنين، خصوصا الجنابة، إما أنه واقع أهله فحصل الإيلاج وإن لم يحصل الإنزال، أو أنه أنزل، سواء كان أنزل بإيلاج أو بمباشرة من غير الإيلاج. الحالة الثالثة أنه أنزل في المنام، يعني احتلم، اللي هو مسألة الاحتلام. الثلاث أحوال هذه توجب بالنسبة للإنسان الغسل. وإذا دخل في موضوع الغسل، طبعا كثير من الناس يستصعب الغسل. عندنا الغسل المتكامل اللي والله فيه السنن وفيه الآداب المتكاملة، هذا شيء. وعندنا الغسل الذي يؤدي الغرض، وهو تعميم كافة الجسد بالماء، وهو أن الإنسان يفتح الدش زي ما يقولوا، أو ينزل في بركة ويغسل كافة جسده، بشرط أن يكون ناويا لرفع الحدث. نعم. يعني ما نزل كده وهو يريد يتبرد، أو ما منتبه أصلا وهو لا، يدخل إلى الحمام وهو قاصد أنه والله يتطهر مما هو فيه. هذا أهم شيء. يعني لا بد أن في الغسل موضوع النية، أنه والله أنا أريد أن أرفع الحدث الذي وقعت فيه أيا كان، سواء كان احتلام، سواء كان جماعا، أو غير ذلك. فأول شيء ينوي الإنسان أنه يريد أن يرفع، ثم بعد ذلك إن غطى جميع جسدي أو عمم جميع جسدي من أعلى رأسي إلى أخمص قدميه، شمله الماء ودلك ذلك وغسل جسده، فقد أدى إيه؟ قد أدى ما عليه. ده الغسل الموجب اللي يمكن بعد كده حتى تصلي به من غير أي تكميلة. لكن في الغسل المستحب أو الغسل الكامل، اللي هو والله يبدأ فيه الإنسان زي ما ذكرنا، يبدأ بالنية، ثم يغسل. من الآداب أنه يغسل يده قبل أن يدخلها في الماء، ثم يغسل فرجه والمناطق اللي هي ما أسفل سرته إذا كان فيها أي أوساخ أو غيرها، ثم يبدأ بعد ذلك في غسل يده بالتراب. كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل يده بالتراب مرة أخرى ليزيل ما غسل من جسده، أو أحيانا يمكن أن تغسلها بالصابون بعد أن غسلت أماكن الفرج باليد. ثم تبدأ بعد ذلك في الوضوء وضوءا كاملا. تبدأ الوضوء المعروف، الوضوء بتاعت الصلاة المعروفة. منهم من يقول في روايتين طبعا، تكمل إلى الرجلين، إلى الأرجل، تغسل حتى رجليك. ومنهم من يقول أخر غسل الرجلين إلى نهاية إلى نهاية الغسل الكامل. المهم في كلا الحالتين لا بد في النهاية سيكتمل الوضوء، إما اكتمل في النهاية وإما اكتمل ابتداء، يعني وهذا كله إن شاء الله صحيح. بعد أن توضأ يبدأ بعد ذلك بصب الماء على رأسه، صب الماء على رأسه وثلاث مرات. وأهم شيء في الرأس خصوصا لمن له شعر كثيف أن يخلل أصول شعره حتى يصل الماء إلى فروة الرأس. نعم. بالنسبة للنساء لا بد إذا كان ممشط الشعر تفك الشعر، خصوصا إذا كان الغسل من حيض. إذ لم يكن من حيض فلا حرج، يكفيها أن تصب عليه الماء. ثم تبدأ بعد ذلك في غسل الأعالي شق الأيمن، ثم غسل الميامن، ثم المياسر من أعلى إلى أسفل. وبذلك يكون الإنسان إن شاء الله قد أكمل وضوءه. في كل ذلك نراعي أيضا موضوع الماء وعدم الإسراف في جانب الماء يعني. جميل. طيب، من الآداب الميسية أيضا ما يحدث في الطرقات والشوارع. ما هي آداب الطرقات والشوارع والجلوس فيها والمشي أيضا فيها للصغير قبل الكبير؟ نعم. طبعا بالنسبة للإسلام نظم زي ما ذكرنا في البداية، نظم الحياة. فأنت يعني عندك ما شاء الله مساحات للحرية، وعندك مساحات مقيدة، وعندك مساحات فيها واجب أن تفعل أشياء معينة. هي ثلاثة، يعني لن تخرج حياتك من هذه الثلاثية. إما أن والله مساحات مباحة تفعل فيها أنت ما تشاء، وإما أنها مساحات مقيدة بالتحريم، وإما أنها مساحات ملزمة لا بد أن تقوم فيها بأشياء. فبالنسبة لموضوع الطرقات، طبعا الطرقات الأصل فيها أنها يتحرك فيها الناس سيرا ذهابا وإيابا، وبالتالي فالطريق حق عام
وليس حقا، ليس ملكا خاصا لإنسان، إنما هو ملك عام ومن حق كل شخص عابر أن يعبر بهذا الطريق. على كل الأصل فيه النهي أن لا يجلس الإنسان على الطرقات. النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والجلوس على الطرقات، فهذا الأصل فيه ما يجلس الناس على الشارع ولا يتعود ذلك. لكن قال فإن أبيت، وإن أبيت هنا بمعنى إذا الإنسان خلاص لا هو لا بد له أن يجلس، ولا بد لنا هي مجالسنا ونقضي فيها حوائجنا ونستأنس فيها ونحل فيها مشكلاتنا وكذا. الصحابة حاولوا يتعللوا بأنه هذا المكان اللي ممكن نحن نجلس فيه. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال فإن كان ولا بد فاعطوا الطريق حقه. فالأصل أنا أقول لك لا تجلس على الطريق، لكن إذا جلست فإن لهذا الطريق حقوقا. ما هي هذه الحقوق؟ نص عليها النبي صلى الله عليه وسلم فيها، قال غض البصر وحفظ الفرج، غض البصر وكف الأذى يعني إدلال أو يعني أن تدل السائل، إدلال السائل، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذه حقوق لمن يريد أن يجلس. أنت جالس على الطريق عليك أن تغض البصر، لا تمد عينيك إلى نساء الناس، لا تؤذي الناس. قد يكون أحيانا جالسين مثلا أمام باب وهذا الباب عن يمينه وعن شماله أسر، فالأسر تطلع وتنزل وهكذا، فأنت لا بد أن تغض بصرك. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. وغض البصر هنا بالذات في لحظة الجلوس على الشارع واجب، يعني أكثر وجوبا حتى من الحالات الأخرى، لأنك أنت هنا الآن تمارس حق، أنت اخترقت أمرا، وهو أنك والله النبي قال إياكم والجلوس، ومع ذلك جلست ثم ألزمك بحقوق، فلا بد أن تلتزم. غض البصر وكف الأذى، أيضا لا يكون الإنسان مؤذيا في هذه مؤذيا بلسانه، مؤذيا بيده، مؤذيا بتصرفاته، يعني لا يؤدي إلى الأذى. بعض الناس مثلا تجده ما شاء الله فارشا لنا وفيها مآكل فيها مشارب مثلا، ويرمي الأمور هذه مثلا، في هذه نوع من الأذى، أن يرمي الأوساخ مثلا على، أو يرمي السجاير أحيانا وهي مولعة، يعني في أشياء كثيرة جدا يمارسها الناس وهم جلوس على هذه. كف الأذى. وأن تدل أيضا السائل، بعض الناس هم عابرين يسألونك بيت فلان، الشارع الفلاني، أريد المنطقة الفلانية، أيضا يجب عليك أن تعينهم وتساعدهم ما دام أنك جلست على الشارع وعلى الطريق، فإن هذا من حقوق الطريق أن تدل الناس على ما يسألون عنه. إذا رأيت أيضا منكرا لابد أن تغيره، وهذه إلزام طبعا إضافي، يعني كأنما أنت ألزمت نفسك بوجودك على هذا الشارع أن إذا رأيت منكرا أن تغيره، وأن تأمر أيضا بالمعروف، أن تأمر بالمعروف. وهنا خاصة إذا رأيت مجموعات الشباب أو الأطفال أو الصبيان رأيتهم يخطئون، رأيتهم لا بد هنا أن تمارس دور الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا باختصار شديد جدا عن موضوع الحقوق المتعلقة به أو الآداب المتعلقة بالطرقات. وهنالك طبعا قضايا أخرى، وهو مسألة الكبير والصغير، يعني دي برضو لها آدابها. فمثلا أنت الآن ونحن ماشيين في الطريق، الآداب تقول بأن النساء يأخذن أطراف الطريق والرجال يأخذوا أواسط الطريق. طبعا بعض الناس اللي ابتلاهم الله سبحانه وتعالى بقضية المساواة يريدون أن يجعلوا مثل هذه القضية إنه والله تفرقون، لكن لا، هذا تنظيم. وطبيعي جدا أنه الآن كل الدول مثلا تنظم حركة السير، تجعل مكان للمشاة وتجعل مكان للسيارات الكبيرة وتجعل مكان للسيارات الصغيرة، أليس كذلك؟ وتجعل مكان للمشاة العاديين وتجعل مكان للدراجات النارية وهكذا. فعلى كل الشريعة نظمت بأن النساء أفضل لهن، وأن لا يتم يعني إيذاءهن بأن يأخذن الطريق إما أن يأخذن الميمنة أو الميسرة، المهم يأخذن الأطراف، والوسط يكون للرجال. هذا بالنسبة للطريق العام اللي هو طريق المشاة. ثم في قضية السلام في هذا الذهاب وهذا الإياب، فيسلم الصغير على الكبير، ويسلم الماشي على الجالس، ويسلم الراكب على الماشي، يعني شخص عنده سيارة يسلم على الشخص الماشي على الأرجل، شخص راكب في دابة يسلم على الشخص، وهكذا. الصغير يبدأ الكبير. لاحظ هذه كلها الآن تعطيك صورة كلية في أنه والله قضايا الشريعة الإسلامية والآداب المتعلقة بهذه القضايا ما تركت شاردة ولا واردة إلا وقد فصلت فيها. جميل. طيب لعلنا ننتقل بعد هذا في الحديث عن آداب المعاملة بعد آداب الطرقات، مثل آداب الجيرة وآداب زيارة المريض أو ما إلى ذلك. كيف صورت لنا الشريعة هذه الآداب؟ نعم. أول بالنسبة للجار، طبعا النبي صلى الله عليه وسلم كما قال: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه
سيورثه. فالجار له حقوق وحقوقه تتضاعف إن كان قريبا، وإن لم يكن قريبا فعلى كل فالجار ذو القربى والجار الجنوب. فالجيران قد يكونوا أقرباء وقد يكونوا أجانب، ولكل واحد منهم حقوق، ومن حقوقهم أن تحفظ سرهم وأن لا تؤذيهم وأن تزورهم وأن تتفقدهم وأن تعطيهم مما لديك من طعام. أحيانا إذا خصصت نفسك بشيء جديد فلا بد أن تعطيهم. هذه كلها على كل قضايا لها علاقة بالجيران. للأسف الشديد الآن في المجتمعات المتمدنة طبعا هذه كلها الظواهر هذه اختفت، وتكاد تكون تحولت الحالة عندنا طبعا المدنية الغربية انتهت بنا إلى الفردانية المطلقة، وهو أن كل واحد فينا ما شاء الله هو في شقة وعنده مفتاحه، فيدخل قبل أن يراه أحد ويخرج قبل أن يراه أحد، ولا يعرف أصلا جيرانه من هم، لا اللي هم فوق عليه ولا اللي تحت عليه، كلهم. هذه كلها إشكالات على كل إشكالات المدنية. ولكن الشريعة الإسلامية تجعل دائما من العلاقات الإنسانية علاقات متصلة، علاقات ليست منكفئة. لا يعيش الإنسان في المجتمع المسلم لنفسه فقط، لا، يعيش لنفسه ولمجتمعه. فهو دائما شخص نافع للناس، شخص مفيد للناس، شخص مصلح، شخص يساهم في حركة المجتمع. فهذا أول بالنسبة لموضوع الجيران وقضية التواصل. وبالتالي بنية المجتمع الإسلامي تختلف في طبيعتها عن بنيات الأخرى. وبالتالي الآن هذه النقطة برضه أشير إليها. لاحظ هذه الأحكام كلها التي نتكلم عنها، هذه الأحكام، هذه القيم، هذه المنظومات، بطبيعتها ستفرز آليات. هي نفسها الآن قضايا الجلوس على الطرق هي نفسها تفرز آليات في نهاية المطاف. هذه الآليات جزء منها حتى يعني تصل بالأمر إلى أن الآليات نفسها مثلا في المعمار الإسلامي ستجد هذا المعمار الإسلامي مختلف تماما عن المعمار. لاحظ الآن نحن نتكلم عن بناء هندسي، جوانب الهندسية في المعمار. ستلاحظ بأن المعمار الإسلامي عند دراسة من مختلف الاتجاهات ستلاحظ بأنه انعكاس لحركة الفقه الإسلامي. يعني مثلا الشريعة الإسلامية لا تسمح بأن الجيران يكونوا مثلا ينظرون إلى بعضهم البعض، تحرص على أن يكون عدم اطلاع على عورات الناس، عدم إتاحة فرص للتهوئة، كل ذلك في أوضاع مريحة من الناحية الشرعية، وبالتالي ينعكس البيت الذي يبنى على هذه الوضعية. فستجد أن المعمار الإسلامي انعكاس للفقه الإسلامي وهكذا. فهذه مسألة على كل مهمة جدا. بالنسبة لموضوع المريض أيضا من الحقوق الأساسية حق المسلم على المسلم الذي نص عليه النبي صلى الله عليه وسلم، قال وإذا مرض فعده. فمن حقوق المسلم على المسلم أنه إذا مرض أن يعاد، وأن يتم تفقده، وأن تتم مساعدته إذا كان محتاجا، وأن يتم السعي له إذا كان في حالة للسعي، قد يكون محتاج دم أو محتاج مال هذه كلها فائدة عيادة المريض. ليست فقط إن والله وقفت عليه ورجع، لا، فيها كثير من الفوائد. أحيانا قد تساعده بنفسك، وأحيانا قد تعرض مشكلته للآخرين. كثير من الناس سبحان الله في مثل هذا الموطن لا يجدون من يتحرك في مشكلتهم. فعيادة المريض حقيقة أيضا لها جملة من الفوائد التي الآن لست بصدد تفصيله، لكن من أهم ما يلزم عند زيارة المريض مراعاة الوقت. من الآداب الأساسية لا بد أن تراعي الأوقات التي يتم فيها زيارة المريض، فلا تزوره في وقت يتصور فيه أنه يكون في نوم، أو أنه يكون في استراحة، أو أنه يكون مثلا في يمكن الآن التلفونات ما شاء الله أيضا نفعت الناس ويمكن أن نستثمرها. يفضل أن لا تأتيه إلا وقد أشعرته مثلا، أو تسأل أنه موجود ما موجود، البيت مهيأ ما مهيأ، حتى يكون أهل البيت أيضا في وضعية مهمة جدا. النقطة الثانية أيضا إذا زرت فخفف. يعني بعض الناس ما شاء الله يأتي ويأخذ راحته ساعتين وثلاثة، والمريض لا يستطيع أن يقول مثلا انصرفوا. فهذا أيضا في الأمراض أيضا من الأشياء المهمة أن تخفف الأسئلة، تقلل الأسئلة حتى لا أيضا تزعج الناس. النقطة الرابعة تزرع الأمل. بعض الناس لما يأتي سبحان الله يهون القضية، وإنه مثل هذا المرض ومثل لا. ووصلت الدولة الإسلامية في بعض مراحلها خاصة في عهد عمر بن عبد العزيز أنه كان يستأجر بعض الشخصيات فقط مهمتها توزيع الأمل في الناس. يأتوا شخصين يتكلموا جنب المريض وهو لا يشعر بهم، يقول والله فلان هذا كان اليوم اللي فات كان تعبان جدا، اليوم وجهه متلألئ ووضعه تمام وكذا. فهذه القضايا على كل كان في التاريخ الإسلامي كلها موجودة. نعم. الحديث يطول في هذا ويبغى لنا حلقات نسترسل فيها. شاكرين لكم مستمعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان حسن المتابعة، والشكر باسمكم وباسم البرنامج لضيفي الدائم سعادة الدكتور حسن سلمان. شاكرين لك. أهلا وسهلا، الله يبارك فيك. مرحبا. شاكر لك. هذه بعض الآداب المنسية والتي انشغلنا عنها بكثير من التوافه في دنيتنا، وللحد من كونها منسية
أمرنا الله سبحانه وتعالى في قوله فاسألوا أهل الذكر، فسؤالهم يعالج كثيرا من القضايا المنسية والمطروحة لدينا. وعلى الهدى لمن استهدى أدلاء. طابت أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الأفاضل، انتظرونا في نفس الموعد في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. oh, oh, oh.